الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السماء والأبصار ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصدقون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون وهل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تصدقون وهل من شركائكم من يهدي للحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي للحق حق أن يتبع من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون ما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افترى قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظروا كيف كان عاقبة الظالمين منهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به ربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم وأنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كان لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي لهم ولو كان لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذين نعدهم ونتوفينك فإن مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسلهم قضي بينهم بالقسط هم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي الضر ولا النفع إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم لا يستقدمون الساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذاب بياض أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك حق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندمة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط هم لا يظلمون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألا إن لله ما في السماوات والأرض إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير ما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم والله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس لكن أكثر الناس لا يشكرون ما تكونوا في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعد عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك والفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا والسميع العليم ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض وما يتبع الذين يدعون من الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإنهم لا يخرجون هو الذي جعل لكم لتسكنوا فيه والنار والسراب إن في ذلك لآيات لكم يسمعون
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه ولقد له ما في السماوات وما في الأرض عندكم من سلطان بهذا تقولون على الله ولا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واتلو عليهم نبأ نوح إذ قال لقوم إياكم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم فاجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم تدعوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجر إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوا فنجيناه وهم معه في الفلك وجعلناهم خلائف وغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فلما جاءوا الحق من عندنا قالوا إن هذا سحر مبين قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم سحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا وجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكم مؤمنين فقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحر قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما أمر موسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملائكهم أن يفتنهم إن فرعون لعل في الأرض وإنه لمن المسرفين فقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعلى توكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تربى آل قومكم وابنوا بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك أتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا أطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يكن حتى روا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيموا ولا تتبعوا سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين قال أنا قد أسكت قبل وقول قال أنا قد أسكت قبل وقوت من المسلمين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون للخلق فاليوم ننجيك ببدنك لتكون من خلفك آية وإن كثير من الناس عن آياتنا لغافلون ولقد ببأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فاختفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة بما كانوا فيه يختلفون إن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك ولا تكونن من الممتدين ولا تكونن من الذين كذبوا بآياتنا فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم ولولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن ما في الأرض كلهم جميعا أفما تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون
قل انظروا ماذا في السماوات وما في الأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون هل تعبرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فاعتبروا إني معكم من المنتظرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من دينهم فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه وما قل فإنما يقل عليه وما أنا عليه بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله خير الحاكمين ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فسرت من لدن حكم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل إلى أجل مسمى الإسلام روى كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم جميعا وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يصدون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستكشفون ثيابهم يعلم ما يسرون ما يعلنون إنه عليم بذات الصدور الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كله في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة لا يقولون ما أحبثوا ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الذين سمعنا رحمة ثم نزعنا منا ولا يذكرون ولئن أذقناه نعما بعد الله مسر ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائكم في صدق أن يقولوا لولا أنزل عليك كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله ولا إله إلا هو فلا أنتم مسلمون. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفيهم أعمالهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفما كان على بجنة من ربه ويتلو شاهد منه من قبل كتاب موسى إمام ورحمن أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعدهم فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أولى ممن افترى على الله كاذبا أولئك يعرضون على ربهم ومن أولى ممن افترى على الله كاذبا أولئك يعرضون على ربهم يقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ولا نعرفهم غير الظالمين الذين يسكتون على سبيل الله يبغون عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا فلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قوم إن لكم نذير بهم ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشر مثلنا ما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم رأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصر من الله وآتاني رحمة من عنده فأميت عليكم وآتاني رحمة من عندي فأميت عليكم وأنلزموكم وأنتم لا كارهون. فيا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجر إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقوا ربي ولكن أراكم قوما تجهلون. فيا قوم من ينصر من الله ينصركم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا أقول الذين تزدري أعينكم لن يؤتهم الله خيرا الله أعلم ما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جعلنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم بالله إن يشاء وما أنتم بمعجزين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال إنما يأتيكم
قال إنما يأتيكم بالله إن شاء ما أنتم معجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم وربكم إليه ترجعون أم يقولون افترى قل نفتيته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا ما قد آمن فلا تبتئس ما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا وحينا ولا تخاطبني في الذين قالوا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء نفرت النور كل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وهلك إلا ما سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحي الذي لا إله إلا هو الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصم من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهم الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك إلى السماء وقلعي وغيق الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وما تحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعدك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذابا أليما تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلم أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى عاد أخوهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم له مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فاطرني أفلا تعقلون فيا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا بالبينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لكم بمؤمنين إن نقول إلا اعترف بعض أهلنا بالسوء قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيد جميعا ثم لا تنكرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما بي والدابة إلا هو آخذ بناصيتي أن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستغفر ربي قوما غيركم ولا تضرون شيئا
ولا تضروا له شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمر نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناه من عذاب غليظ. وتلك عاد وجاهدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. واتبعوا في هذه الدنيا لعنة يوم القيامة. واتبعوا في هذه الدنيا لعنة يوم القيامة. لا إن عاد كفر ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قال يا صالح قد كنت فينا مرجوبا قبل هذا تنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا في شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن يأسرني من الله إن عصيت فما تزيدني غير تكفير. يا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وهكذا الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفر ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إن مولك أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قال نحن أعلم قال ولما جاءت ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إن مولك أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قال نحن أعلم ما فيها ننجينا وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. إن منزلون على أهل هذه القرية من أسماء ما كانوا يفسقون. ولما جاءوا نجينا هودا والذين معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما جاء نجينا صالحا والذين آمنوا برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين أن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفر ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكوا هذه قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. إن فيها لوطا وإن فيها لوطا قالوا إن أهل لما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إن مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. إن فيها لوطا قالوا إن أهلها كانوا ظالمين. ولما جاءت رسلنا بالبشرى قالوا إن مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد جاءت رسل إبراهيم البشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه ناكرهم وجس من مخيفا قال لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرنا بإسحاق ويرى إسحاق يعقوب قالت يا ولد آل وأنا عجوز وهذا بلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد لما ذهب عن إبراهيم مرجوع وجعت البشايرة في قوم لوط إن إبراهيم لحليم والله منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء ربك وإنما آتي مع عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوط فنسي بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه من قبل كانوا يعملون السجادة قال يا قوم هؤلاء بناتي أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من الحق وإنك تعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إن رسل ربك لن يصل إليك فاصل بأهلك بقيت من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريبا فلما جاء أمرنا جعلنا عليها ساق لما جاء أمرنا جعلنا عليها ساق لم كنا عليها حجارة من سجيل منضود مصطفى عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى مدينة أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها لا تبخسوا الناس أشياء ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب صلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا ونفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني من رزقا حسنا وما أريد قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني من رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم الشقاق أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح
وما قوم لوط منكم بعيدا واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قال يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم يا رهتي أعز عليكم من الله واتخذتم وراءكم مهرجا إن ربي بما تعملون محيط. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتي عذاب يخزيه وكاذبا وارتقبوا إني معكم رقيب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكلا نقص عليك من أنباء ما تنبئ به فارغ. ولما جاء جاءوا والذين معه برحمة منا من خزي ومن ربك ولقد عزيزا وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين. ولما جاء شعيب والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي ومن ربك ولقد عزيزا وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا بدارهم جاثمين. فأن لم يكونوا فيها رب وظل لمدرك ما بعد ثمود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان بين إلى فرعون ولا يتقبل أمر فرعون وأمر فرعون بالشير يأخذ قومه يوم القيامة فوضهم النار وبئس الرد المورود وأتبعوا في هذه لعنة يوم القيامة وبئس الرد المرفود. ذلك من أنباء القرآن نقص ذلك من قائم حسيرا وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء ربك وما زادهم غير تتبيبا. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إنك ظليم شديدا إن في ذلك لآيات لمن خاف العذاب الآخر ذلك مجموع له الناس وذلك مشهور وما نؤخر إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فهم الذين شقوا ففي النار لهم في سبيل وشهيد غفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعل لما يريد. أما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود. فلا تكن في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نسلهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك مريب. وإن كلا لما ليغفرن ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبيرا. فاستقم كما أمرت وما تابعك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصيرا. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة والصلاة فإن النار وزلفا من ملة الله إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يغفر للمحسنين. ولولا كان من القرون من قبلكم والبقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا منهم من واتبع الذين ظلموا ما فيه وأترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم ولا مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزال مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما تثبت به فأدبناك جاءك في هذه الحق موعظة وذكر المؤمنين. وكل الذين لا يؤمنون اعملوا على ما كانت وإن عملوا ما تعملوا إنما تعملون فلله غيب السماوات والأرض إليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل من الغافلين. إذ قال يوسف لأبي أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
قال يا ابن لا تقص رؤياك على إخوتك فيكيد كيدا إن الشيء فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يأتي بك ربك ويعلمك من تأويل الحديث ويتم نعمة عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبيك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته للسائلين إذ قال ليوسف وأخوه حب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين إني قتلوا يوسف فاطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوا في غيابة الجب يلتقط في غيابة الجب يوحينا إليه لتربية قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوا في غيابة الجب يلتقط بعض السجارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له ناصحون أرسل معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني لا يحزنني أن تذهبوا بي وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب أوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا ومعهم عشاء يبغوا قال يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت أكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذبا قال بل سفلت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميلا والله المستعان على ما تصفون وجاءت سجارة فارسلوا واردهم فتنادلوا قال يا بشرى هذا غلام وسروا بقاعا والله عالم بما يعملون واشتروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واشروه بثمن بخس دراهم معدودين وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر امرأة يكلي مثله وعسى أن ينفعنا نتخذ ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض نعلمه من التأويل الحديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي يحسن مسواك إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك نصرف عنه السوء والفحشاء كذلك نصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عباد المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه به ودبري والفيا سيد أهل الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن وعذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشاهد من عليها إن كان قميصه قد من قبلي فصدق من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبري فكذب من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبري قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف عليك أن هذا واستغفر لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاة عن نفسه قد شغفه حبا إنا أرناها في ضلال مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال نسبة في المدينة امرأة العزيز قابلت فتاة عن نفسه قد شغفها حبا إنا أرناها في غلام بين فلما سمعت المكر أرسلت إليهن وأعطت لهن متقا وآتت كل واحدة منا سكينا وقالت ارجعن فلما رأينا أكبرنا وقطعنا أيديهن وقلنا حاجة لله ما هذا بشر هذا إلا ملك كريم قالت ترى لكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما أمره ليسجنن وليكن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه إلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فاصرف عنه كيدهن إنه السميع العليم
ثم بدأ لكم بعد ما رأوا الآيات لا يسرونه حتى حين فدخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني راني أغسل خمرا وقال الآخر إني راني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبينا بتعبير إننا نراك من المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال لا يأتكما طعام وترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا أصحاب السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد الأنهار ما تعبدون من دون الله أسماء وسميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحب السجن ما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيشرب تأكل الطير من رأسه يقول بالأمر الذي فيه تستفتيان وقال الذي ظن أنه ناجي منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين. فقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وآخر يابسات. يا أيها الملأ ائتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذين جاء منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق وافتنا في 7 بقرات سمان يأكلن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تدعون 7 سنين دأبا وما حصلتم فذروا في سنبل إلا قليلا ما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك عام وفيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاء الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأل ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز أنا حسبة لقد راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أقل بالغيب وأن الله لا يهدي الكيد الخائنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد.